الدنيا منقطعة. مهما بلغت من جمع الأموال، الموت ينهي غنى الغني. مهما بلغت من القوة، سبحان من قهر عباده بالموت. مهما بلغت من الاستمتاع بالحياة، يعني دائما الموت ينهي قوة القوي وضعف الضعيف وغنى الغني وفقر الفقير ووسامة الوسيم ودمامة الدميم وقوة القوي وضعف الضعيف، ينهي كل شيء. أنا لا أتصور أن عطاء يكون في الدنيا فقط ينتهي بالموت يليق بكرم الله. ما دام العطاء إلهي يجب أن يكون أبديا سرمديا، فأي عطاء ينتهي بالموت لا يعد عطاء يليق بكرم الله. فلذلك هذه الدنيا يعطيها لمن يحب ولمن لا يحب. أعطاها لقارون وهو لا يحبه، أعطاها لعبد الرحمن بن عوف صحابي جليل وهو يحبه، أعطاها لفرعون وهو لا يحبه، أعطاها لسيدنا سليمان وهو يحبه. فهذه الدنيا لا يمكن أن تكون مقياس محبة من الله أو عدم محبة. لو أن الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى الكافر منها شربة ماء. إذا الدنيا منقطعة، وللآخرة خير لك من الأولى، وما عند الله خير وأبقى. فلما الإنسان يختار الدنيا الفانية المحدودة ويزهد في الآخرة الممدودة يكون أحمق ويستحق غضب الرحمن، لأنه اختار الأدنى، اختار الحياة الدنيا ولم يختر الحياة العليا. أيها الإخوة، أحيانا الشدة هي العطاء، ربما كان المنع عين العطاء، ولو كشف لك عن حكمة المنع لانقلب المنع عطاء. فلذلك من علامات المؤمن أنه راض عن الله، راض عنه في السراء والضراء، راض عنه في الفقر والغنى، راض عنه في إقبال الدنيا وإدبارها. هذا معنى قوله تعالى: ثم تاب عليهم ليتوبوا. يعني ما ساق لك هذه الشدائد إلا ليحملك على التوبة، وهذه رسالة من الله، ولولا هذه الرسالة لبقي الإنسان سالما. أوضح آية: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي. الله أرحم بك من أمك. إذا طرقت بابه وقفت عند الباب ولم تلجأ لغيره وصدقت معه، وملأت قلبك قناعة إنك محتاج إليه، وأن ما لي غيرك يا ربي ولا في أحد ألجأ إليه إلا أنت. إذا اقتنعت. كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر طمعك. وإذا أعطاك من يمنعه، ثم من يعطي إذا ما منعك.